صلاف هفالين هجا خد حس كدم دست بخلك جديك إنش كورسي فركاريا السر زماني بايثون هكا برابط الخلك بريدة من بحسب موديفايد سترينكر وهكا خد حس كدم في خلك كدم دهين بحسب فورمات ذس سترينكين والخلك بريدة از بيجم السر باي شارم تنفيذ كرج برب هندي دي في خلك هم الناف جبيرتر ده تنفيذ كم داكو هون جوازية ببينن فورمات ذا سترينج شتشته فورمات أو كو أمنشين أم بيجن أمنشين نفيسانة كي الجل سترينج كي أنجي مثلا نفيسانة كسترينج بيتن الجل كاركتر كي يانجي الجل انتجر كي يانجي الجل فلوت كي يانجي الجل بوليان كي أمنشين فانت اشتا ربط كي الجل إك إجبارن دي زمان بايثون أو تشتا أو فانكشنا إنا وجوده بيجن ده فانكشنا فورمات بريكا فانكشنا فورمات امشين نفيسانك ومثلا رقمك الجلك برنت كاين وهريك شوانا خصوصيات خوش دسنا ده مقصدش خصوصيات خوش دسنا ده تشتغل يعني داتا تايب هردو واك خوب ببينن لهردو بيكفا عرض ام دينو كان مناجي ورغرن جارا اكي دي بيني ايرور دي پیدا بيتن و پشتي هنگت دي بيني ام دي خوش وي ايرور رزگار كاين بريكا فانكشنا هكو منافع كريا فورمات بري خب جارا كيس بيجم مثلا ايج 28 سال بن ومثلا از بيم بيجم من تكست كي هاي اف تكست نفيسانا جناف ده مثلا بيجم ماي ايج از و از بيم مش در في افي فانكشن بون من از بيجم ده زائدا ايج في شوازي هكا نقول في حاله بيجم برنت تكست الفي حالة دي شكت الفي حالة دي ايرورك بوم بيدا بتن ايرور دي بيشتمل ايرور دي بيشتمل تنشي يعني افا انتجرة و افا سترينجا دي بيشتمل تنشي هردو كالجاليك رابط كي بري خب ده الدليل افا فعلا يود بيشتمل كان اونلي concatenate string و not integer to the string يعني تشي string الجال string بس با not integer يعني تنشي integer الجال string ربط كي وافاجي اريشه ماذا ما في اريشه از دي تشكم الفي حالتي از دي هم functional format بكارينم functional format بكارينم شو functional format دي كاركت functional format بيجيتن هر عردكي اگر تبفتن تو مثلا انتجر كي انجي دبل كي انجي هر تشتكي دي بينيت ناف سترينج كده بجد علامتها ويدانا علامتها هذا علامتها نقول فيري كواتها من انتجر الفيري هاي اذا دي هم الفيري تشكم سترينج بشتي سترينج دي بجمع سترينج دوت فورمات اوصا فورمات اوصل في شوازي ودي قوس فورمات فكم والناف ده نبيسم ايج افر رامانه شدة الفيري ده الناف سترينج ده من يقول تشتكي هاي منفصلة عن يكون جداية اش افي في سترينج وبجمة هكا اف ايج الناف سترينج رديار بو يعني ده ايج جوري خو بدل نكت ايجي بمينة انتجار والقال هندي ده سترينج جي هرب بمينة سترينج بري خو ده كان قصبين تنفيذ كم ده شلي هيد بشتتا ماي ايج از وبونو من اجت فراغ كيجيب ديفري بري خب ده بيشتد ماي ايج از 28 صار وبري خب ده الفيري ده متشكر الفيري ده مشيا اس انتجر الجل سترينج كي الرابط كم بس حقيقة يعني الناف عقلي برنامج ده او هردو الرابط نبوينا بوتشيج كم فانكشنا فورمات بكارينا او فانكشنا هكا نافي فورمات باش انا كسبم نمونه كديتر يعني كو بيك بتنج دو سي متغيرات بكاربينم كاديتش المساله هيتن بري خد انك الفيري داز بيجم بون من الفيري كوانتيتي هاي او صافي شي وازي كوانتيتي بون من اكسانا بسي وهروصا من شدي هاي بون از بيجم من ايتم نو جي هاي مثلا ايتم نو بون بيجم تسلسلاي بين صدا وهروصا بيجم بريس جي ما هبيتن بريس بون اگر يكسان بيتن $50 وبون دوت 5 سنت اما ما بستم بيتش دشتم ما بستم او من دو انتجر بكار إنان الجل فلوت هكي ودي شوا هم الجل في سترينجي هم يا بيك فا عرف كام بون منا كانوا كسبين من بيسم بون منا بيجم I want مدفيت I want هاوصل في شوازي وبشتي هكم جو I want as بيم علامته انتجر هكي الفيري دانم يعني بيجم رقم قد الفيري رديار بيتن بيجي اف رقم شد بيت انتجر بيت شد بكاركتر بيتن مهم اوا تشتكى دي ديار بيتن نفس داتا تايب سترينج يعني جوازه افا ما بستم بيه
I want مثلا بجمده مثلا pieces مهن دا قطعة فين الشتشتي مثلا از بجمده بونمونه من اش ايتم نمبر فين وبشتي هنجي از بيم جارك دي نفيسانا خد تكميله كم وز بجمده شتشت فور يعني باي مثلا واز بجم هندا بارابل نو كمان يقولي سيتش ديل ناف في سترينج ديار بن اف هر سيتشتا داتا تايب وان جوازش سترينج يعني ناس سترينج الفي حالتي دي تشيكي دي هي همان تسلسل وان تشتتا ريسكرين انجيتا البرت النافي نفيساني رادياركي تو دي الفيري الناف تكست دورت فورمات رادياركي مثلا جارايكي من كوانتيتي هي تو دي هي هالفيري بيجدا كوبي و دي كوانتيتي دانيا فيري و پشتینگی فاریزه که دانی پشتینگی آیتم نوجی اینی و جارا که دیجی الفيري پیست کی و فاریزه که دانی ویریجی طبعا پیست نبو پیست و دی فاریزه که دانی ویریجی و پشتینگی پریس دو دی ویجی کپی کی و اوی اینی دانی ویری بری خوب دیدن که دی سه رقم که یک دوش وانا انتجارن و یکش وانا فلوتا دی هر سیل کیف دیار بن دی هر سیل ناف سترینگ را دیار بن و چه ایرور پیدا نابر يعني I want so say pieces ادفين مش قطعة وبهاي هندا دولار يعني افابو من شاب فيركي اس داتا تايب جواز الناف اقرا دياركم افا كاري فورمات باشا ايك دي بيجتن اگر مفيت استلاعبه بتسلسلت وان بكان مثلا نوك او خو باي ديفولت افا صفرة و افا ايكا و افا دويا ببورن دو نك ايك او بخو باي ديفولت ما قلت تشتا صفر ايك دويا وطبعا اگر هيش تتا متغيرات هبن تدي بيجي سي و 4 و 5 و هطاب ده هطاب چند تبفيدا هنده متغيرات تتشي بخو استعمالك باري خب ديز الران كم او الرقم نفس خونة تشي بدلنا لو كارد بيجمي ده الشينا كوانتيتي بومن بريس بينا تسلسل بريس چنده دويا افا باري خب ده ايك افا صفر ايك دو اذا نزبيب كما دو باري خب ده كاز بيم ران كم ده چلي هتن دجارة بينجي ونيف بو من عرب بو چيچ كم من تسلسل بريس من داية فيريجي اجاز بيم افي بكما تسلسل صفر باري خب ده كوانتيتي كود بيتا سي ده هتا كيري ده هتا دماهيك يعني ده هتا جي في بينجي ونيفي باري خب ده فعلا سي هاتا جي بينجي ونيف اذا افا كاري فورمات اوه كو اگر تبتن تو هند داتا تايبا جواز الناف سترينجا كده عرف كي ومقوتا هوانان شي بيتن تو بي مثلا بيجي افا سترينجا واكسر كونكاتينيت يعني علامة الزائد تلقل انتجارة كيف ربطك انجل قال فلوتا كي ربطك انجل قال بولينا كي ربطك انجل قال هرتشتكي هر داتا تايبا كي ديتر بيتن ناتشي بيتن اگر تبتن دلقالك ربط كي وشو آريشا بيدانا بيتن ادفيت تو فانكشنا فورمات في شوازي ابكار بيني اگر تا فانكشنا فورمات ابكار اینا همی در سر ایک ریزی عرض من لهر ایکی دی داتا تایپ خوی اصلی مینیتن بدل نابیتن برای خب دنو که افا فلوتا افا جی انتجارا و اف نویسانت نافرا همی سترینگن یان جی کارکترن و همیا جی داتا تایپ خوی اصلی اج دست ندایا حتی خلقا به و بابتا کی دی گرنتر بمینن بخیر و خوشی